غادي غادي نرخفوا غادي نرخفوا. يلا شكرا. ال casque ديالي هذا نديره للحماية ديالي، يكون protégé، فهمتوا ولا لا؟ يعني ما نحيدوش البوليسي، ما نديروش للبوليسي، فهمتوا ولا لا؟ هاك صافي. خارج الدار يكون راه. هو هذا هو، راه حسب الحماية ديالك، راه باش نديروا ال casque على حسب الحماية ديالك. باش تفهموا هذه القضيه، هذا راه باش دارتهم نارصه انهم على حسب نسبه les accidents، بنادم ما كيديرش ال casque ديالو، وهذه هي ال carte mère كي كنقولوا ديال الجسم. صافي يا استاذي. عرفت الدور تاع هذا الشريط هذا. دابا حنا نتوما في الاستعمال اليومي للمركبه ديالكم داكشي كتعرضوا بزاف تاع les secousses في الطريق، دوك المطبات، كطيحوا في حفاري، هذه هذاك الشيء كيأثر على اجهزة الاناره ويقدر الضو يتنطفى لك وكتولي ما مرئيش بالنسبة للمركبات اللي موراك. هذا الشريط هذا كيعاون ان المركبات اللي موراكم كيشوفوكم في حاله ما الا تنطفى لك الضو كتولي مرئي من المركبات اللي كيكونوا موراك، فهمتني؟ لذلك حنا درنا هذه الحملة هذه، كنلصقوا هذه الاشرطة العاكسه للضوء، كنلصقوا هذه الاشكال. شد معها رشيد، شد معها. درنا هذه الاشرطة العاكسه للضوء. معليش معليش، غير شوف، ها هو كاين الاخوان. درنا هاد الاشرطة العاكسه للضوء شراكة مع المرصد الوطني للسلامة الطرقيه، مع الوكالة الوطنية للسلامة الطرقيه، باش اننا نحافظوا على السلامة ديالكم وباش انكم تكونوا مرئيين في الطريق. لذلك حاول دائما انك تسهر على النظافة نتاع هاد الاشرطه، دير شي شيفونه ولا تقد دوز عليهم.